مزارع متعود إنه يزرع المحاصيل التقليدية طول عمره زي كل المزارعين في القرية الصغيرة. في يوم من الأيام بدأ يفكر في بدائل للمحاصيل اللي بيزرعها عشان يحسن دخله ويحقق مستوى معيشة أفضل لأسرته. بعد تفكير عميق واعتبار عوامل كتيرة زي المناخ وطبيعة التربة في المنطقة وكمان المعدات اللي هيحتاجها، قرر إنه يزرع الخيزران. لما المزارعين في القرية سمعوا عن الموضوع سخروا منه واستنكروا فكرة التغيير، وده لأنهم بيزرعوا نفس المحاصيل من أجيال ومش شايفين أي سبب يستدعي التغيير. لكن المزارع ما تأثرش وأصر على قراره، ولما جاء موسم الزراعة وده كان في فصل الربيع التزم بخطته وزرع بذور الخيزران. بحلول موسم الحصاد جيران المزارعين بدأوا يحصدوا محاصيلهم التقليدية كالعادة، ولكنه ما كانش عنده أي علامات على النمو للخيزران، ومع ذلك لم يفقد الأمل. في السنة التانية استمر في العناية بالتربة بكل الحب والاجتهاد، على الرغم إن ما كانش فيه أي تغيير أو علامة على إنبات البذور. وبنفس الوتيرة مر العام الثالث والرابع، مفيش أي علامة للنمو، لكن المجهود مستمر. وفي السنة الخامسة المزارع المثابر استمر في بذل كل الجهد المطلوب، كان واثق إنه ماشي على الطريق الصحيح. وفي صباح يوم من الأيام صحي المزارع وطلع من بيته عشان يعمل روتينه اليومي في أرضه، وكانت المفاجأة الزرع مش بس نبت، دي كان طولها أكتر من 30 سنتي، واستمر النمو يوم بعد يوم. بنهاية الموسم كان عنده غابة خيزران في منتهى الجمال. إزاي ده حصل؟ هل ممكن إن البذور تاخد 4 سنين كاملة علشان تبدأ تنبت فوق سطح الأرض في السنة الخامسة؟ ولا كانت بتبني أساس بتنمو تحت الأرض بهدوء وهي بتطور نظام جذور قوي كفاية علشان يدعم النمو الخارجي في السنة الخامسة وما بعدها؟ لو المزارع فقد الأمل ما كانش هيستمر في الاعتناء بأرضه بإيمان وصبر، كانت البذور هتموت من غير ما تشوف النور ومن غير ما يحصد ثمرة مجهوده وإخلاصه على مدار السنين. قصة مزارع الخيزران بتفكرنا إن في بذور بتاخد وقت أطول علشان تنمو، لأنها في البداية بتقوي جذورها تحت الأرض، وده معناه إن الصبر والإصرار هما المفتاح. مش بس كده، الوقت اللي بيظهر فيه الثمار كل التعب بيتنسي وبيتبدل بالرضا والفخر. القصة دي بتفكرك أو بتفكرك بحاجة؟